تخيل أنك تجلس في غرفتك وكل شيء يبدو طبيعيا، لكن فجأة تسمع صوتا لا يأتي من الخارج ولا من الداخل بل من الجدار نفسه. ليس فأرا وليس أنابيب مياه، صوت ينطق باسمك بنبرة تعرفها لكنك لا تعرف من أين. ماذا لو قلت لك أن بعض العلماء يعتقدون أن الجدران يمكنها تسجيل اللحظات، أن الخشب، الطوب وحتى الطلاء قد يحتفظ بذكريات الأشخاص الذين عاشوا وماتوا حوله؟ نعم، هذه ليست خرافة، وهذه ليست قصة رعب، هذه حقيقة قيد التحقيق. الحياة السرية للجدران. هل تخزن الجدران الذكريات؟ قد يبدو الأمر أقرب للخيال، لكن قصصاً غريبة من حول العالم بدأت تضع هذا الخيال تحت المجهر. اليوم نأخذكم إلى أعماق فكرة قد تغير نظرتكم لكل غرفة، لكل بيت ولكل جدار مررتم بجانبه. مرحباً بكم في الصوت الفريد الوثائقية، وهذه هي الحياة السرية للجدران. إنجلترا في عام 1996 وفي بلدة صغيرة تدعى يورك، استأجرت عائلة منزلا قديما يعود للقرن 18، وبعد أسابيع فقط بدأت أشياء غريبة بالحدوث. أمطار خفيفة من الماء المالح تتساقط من جدران غرفة المعيشة. اختبارات الشرطة أثبتت أن الماء يشبه دموع الإنسان في تركيبته الكيميائية، لكن لا توجد أنابيب مسربة ولا رطوبة في الجدران ولا أي سبب منطقي. كلما جلست العائلة لمشاهدة التلفاز تنهمر هذه الدموع من الحائط خلفهم. وفي أحد الأيام ترك أحد الأطفال جهاز تسجيل يعمل طوال الليل، وفي الصباح وجدوا شيئا غريبا، صوت أنين خافت يشبه بكاء امرأة مسنة. اكتشفوا لاحقا أن في القرن 19 كانت تعيش في هذا المنزل امرأة تدعى مارغريت، ماتت وحيدة بعد أن تجاهلها أبناؤها، وكانت تبكي كل ليلة على ذات الأريكة في ذات الزاوية. هل كانت الجدران تبكي بدلا عنها؟ علم الفيزياء لا يعترف بالذاكرة العاطفية للجدران، لكن هناك مفاهيم مثل بصمة الطاقة التي تثير فضول الباحثين في مجالات خارج العلوم التقليدية. الدكتور ويليام رول، باحث أمريكي، قضى 20 عاماً في دراسة البيوت التي يقال إنها مسكونة. في كثير من الحالات لم يجد أرواحاً، بل وجد أنماطاً متكررة لأصوات، صور ومشاعر تظهر في أماكن عاش فيها أشخاص تعرضوا لصدمة قوية. بعض المواد مثل الخشب والطين والجص لديها قدرة على امتصاص الموجات الكهرومغناطيسية، مما يجعل البعض يتساءل: هل يمكنها تسجيل لحظة ما؟ كصرخة، كضحكة، كأن الجدار يصبح شريط كاسيت. أمريكا عام 2003 في مدينة دنفر، اشترى رجل يدعى مارك بيرنز منزلا بسعر مغر. منذ الليلة الأولى كان يسمع صوتا متكررا كل يوم الساعة 3:17 صباحا، صوت يقول: هو قادم، لا تفتح الباب. بعد تجاهل الأمر لفترة قرر استخدام جهاز تصوير حراري على الجدران، واكتشف حرارة غير طبيعية في زاوية غرفة النوم. حين فتح الجدار وجد مفاجأة صادمة: بقايا هيكل عظمي ملفوفة ببطانية قديمة. التحقيقات أثبتت أن صاحبة المنزل السابقة اختفت قبل 18 عاما ولم تحل قضيتها أبدا. المريب أن التسجيلات الليلية التي وثقها مارك توقفت تماما بعد دفن العظام في مقبرة لائقة. فهل كانت روح الضحية محبوسة داخل الجدار، أم أن الجدار نفسه كان يصرخ من الذكرى؟ في بعض المعتقدات الشرقية يقال إن الجدران تحتفظ بذاكرة المكان. في طوكيو
هناك تقليد قديم بأن المعابد لا تبنى أبداً فوق أنقاض منازل شهدت موتاً مأساوياً، لأن الطاقة العالقة في الجدران القديمة يمكن أن تؤذي من يعيش في المكان الجديد. وفي الصين تم تسجيل حالة لرجل بدأ يعاني من كوابيس مروعة بعد أن نقل جداراً حجرياً عمره 200 عام إلى منزله كزخرفة. حلمه المتكرر شخص مقيد بالسلاسل يصرخ داخل الجدار. في علم النفس هناك مفهوم يدعى ذاكرة المكان. بعض علماء الأعصاب يعتقدون أن الدماغ لا يعمل وحده في تخزين الذكريات، بل يتفاعل مع المحيط بشكل أعمق مما نعتقد. ربما الأماكن نفسها بما فيها الجدران تلعب دورا في تذكيرنا بأحداث معينة، كأنها شريكة في الذاكرة وليس مجرد ديكور صامت. الجدران تتكلم لمن يعرف كيف ينصت. ربما لم تخلق لتكون سجلات للصوت أو المشاعر، لكن مع مرور الوقت ومع كثرة الأحداث والانفعالات قد تصبح أكثر من مجرد طوب وإسمنت. وفي المرة القادمة التي تجلس فيها في غرفتك وتشعر بشيء غريب في الهواء، تذكر أنك لست وحدك تماماً. كل ما قلته، كل ما شعرت به قد يكون محفوظاً خلف الحائط. هل تؤمن أن الجدران قد تملك ذاكرة؟ اكتب رأيك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في الصوت الفريد الوثائقية لتكون أول من يكتشف الحقائق المخفية وراء الأشياء التي نراها كل يوم ولا نفهمها. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف